السلام عليكم الحباب، نهاركم مبروك ان شاء الله. جيتكم اليوم افيك اون ريسيت دو كريب سالي. شكون ما يحبش لي كريب سالي؟ بون بيان سور كاين اللي ما يحبوهمش. سي اون ريسيت تسلكنا هاد الايامات خفيفه، سورتو الدراري يحبوها، ورانا مع لا بيريود دو كومبوزيسيون ان شاء الله تنفعكم. واش عندي هنايا؟ عندي زوج حبات بيض كوم دابيتود، نخدمو اون ميم طون نقول المقادير. زوج حبات بيض. واش ندير عليهم؟ عندي هنايا طابون تفقلي شويه فلفل كحل، عندي الملح على حسب الرغبه بيسك عندنا من بعد لا فارس حتجي سالي. عندي هنايا فلفل كحل، تنسموا واش حبيتوا. انا حبيت ملح وفلفل كحل، مانيش حابه زعتره ولا باش كنسم بها البيشاميل. عندي هنايا 3 كويير سوب تاع زيت. انا نديرهم بالزيت، ما نديرش بالزبده لي كريب هنا باش يجونا لي كريب ديالنا خفاف، باسكو سي با دي كريب سكري. كان لي كريب سكري ندير غير الحليب، مي بيسك لي كريب صالي حنحشيهم ديجا بلا صوص بيشاميل ولا اون بتيت صوص فروماج. دونك دايره نص ريتله بين حليب وما نديرها. سهله كما راكم تشوفوا. نجيب هنا عندي كاس تاع الفارينه، وعندي باكي تاع لا لوفر شيميك ندير منه مغرف، ما نديرش لو باكي كومبلي. ناخذ منه اون كويير، يسمى نورمالمون سي ان دومي باكي. حطوها هنا. توجور لي باكي تاعكم عاودوا غلقوهم بيان. فوالا، ونبداو نغربلو لا فارين تاعنا. توجور عندي قيس كاس لا فارين، مانيش وزنتها دوك نوري لكم لا تيكستور تاع لي كريب، بيسك لي كريب سالي تاعنا يجو شويه خشن بارابور لي كريب سكري، يجو ملحمين كما نقولوا بارابور لي كريب سكري. دونك فوالا، دوكا نخلطوا هاد لو فيغ ونشوفوا ولا نحتاجو انكور ولا لا. بيان سور نحتاجو انكور باسكو لو ميلونج تاعنا راهو بزاف خفيف. نعمر ان دوزيام فيغ ونجي نزيدو بالعقل، نديرو النص تاع الكاس ونشوفو. توجور نوصيكم تغربلو لا فارين. انا مالغري مغرب لا الضربه الاولى، مي نحب نعاود مع السخانه يتو سي جامي طول لكم لا فارين ديالكم ولا. انا نكمل الكاس ديالي. اي فوالا هكذا سي بون. دونك درنا زوج كيسان فارينه، نص ريتله بين الحليب والماء، 3 مغارف زيت تاع ملعق كبار تاع اكل. واش درنا تاني؟ درنا زوج حبيبات بيض، مغرف نتاع خميره الحلوى، الملح وفلفل. بوغ بارفومي تقدروا ديروا زعتره، تقدروا ديروا اي حاجه. فوالا، هذه هي لا باطا كريب تاعنا راهي واجده. دوك انا هكذا نروح نوجد لاصوص بيشاميل تاعي ونوجد لا فارس ونجيكم. نوجد ما بتيت صوص فروماج، ندير اون صوص فروماج. شوف بون ندير هديه، معليش كي حطيت برك لا كاسرول سخونه وحطيت فوقها الفروماج ديريكتومون. واش درت واحد 30 غرام تاع مارغارين، عيني ميزاني، ودرت مورسو تاع فروماج واحد 50 غرام هكذاك تاع فروماج بلون، نخليه يذوب في غردو مع هاد لو فروماج مع لا مارغارين، نخليهم يذوبوا في غردهم راه بتي فو. هنا عندي حبه بيض
عندي شويه زعتره للتنكيه. واش ندير معاها؟ حنخدم كشغل راني نخدم في كريم باتيسير. نزيد معاها مغرف وشويه فارينه. هذاك الخليط اللي شتوني درت الفرomاج والزبده، بعد ما بدا يذوب الفرomاج زدت له كاس حليب ونخليه حتى يغلي حتى يذوب لي بيان الفرomاج. ونجي لهنايا نخدم هاد الحبه تاع البيض. مازال ما درتش الملح باسكو علاه عندي لاصوص فيها لو فرomاج وفيها تاني ومن بعد نزيدوا لها لو فرomاج غادي. نخلطوا هاد الحبه تاع البيض ومن بعد نحلحلوها بالحليب ونعاودوا نرجعوها. نخلطوها بيان لا فارين مع حبه البيض والزعتره. هذا واش درت منكه، تقدروا تزيدوا اوتر شوز. ودوكا كي يغلي الخليط تاعنا لهيك ويمتزج نضيفوه. بعد ما غلى الخليط تاعنا هنا بدينا نضيفو فيه ميم الفرomاج ما دابش مليح او يزيد يذوب من بعدها. ونعاودوا كي نكملوا كاع نخلطوه نعاودوا نردوه فوق النار ونخلطوها حتى وين تعقد. اونتر طون انايا دوك نوجد عندي شويه سلق نديرو غير في شويه زبده وشويه توم في المقله ونعاودو نولو. راهو مغلي ديجا ومقطر. هنايا شوفوا بون هاد لي غرومو ماشي فارينه، هاد لي غرومو لو فرomاج النوعيه اللي عندي ماشي ملي تذوب. دوك نزيد لو فرomاج غاطي ومن بعد نميكسي لاصوص بيشاميل نتاعي لاصوص فرomاج تاعي نميكسيها ونخليها تريح. هايليك ندير اون كونتيتي نتوما واش تحبوا. دوكا هكذا انا نخليها نميكسيها نخليها تريح لو طون نوجد السلق تاعي ولو طون تاني نوجد لي كريب تاعي نطيبها ونبداو نخدمو نديرو في المونتاج تاعنا. لاصوص فرomاج تاعنا هايليك شوفوا بعد ما ميكسيناها السلق ديالنا هاوليك. دوكا نبداو نطيبو لي كريب. هنا لي كريب ديالنا راهم يطيبوا. قلت لكم لي كريب سالي يجونا شويه. هنا كي درت لهم لا لوفور راهم يتقبوا شويه مي ماهمش يتقبوا حتى لتحت. لي كريب سالي يجونا توجور خشان بابور لي كريب سكري. هكذا كاين ديجا لي طابو. كيفاش يجو نعاودو نحطو اون اوتر. فوالا هكا ونمشو نهبطو لا كريبيير تاعنا حتى للدار. نعاودو نمشو للنار. نطيبوهم هكذا حتى نكملوهم كامل يجو خفاف بهذيك لاطوش دو لوفور يجو فريمون خفاف. نخلوهم يشدو لوحديهم نقلبو من جهه الاخرى. هكا فوالا هكذا تبقاو تدورو فيها حتى تطيب. دوكا نجيو للمونتاج نتاع لي كريب تاعنا. واش عندنا ان بلا هاوليك اللي يروح للفوغ راني دهنتو بالزبده. واش ندير عليه؟ هاد لا بيشاميل نحيت منها شويه خلطته مع السلق واللي قعد هاني خليته هنا. نحط منه النص برك في لو فون تاع البلا تاعي اي جو ناب مون بلا. علاش دهنتو بالزبده؟ ماشي باسكو البلا يلصق، البلا ما يلصقش مي سافا دوني بلوس دو غو. هاوليك جو ناب برك باش ما يجوناش لي كريب تاعنا ناشفين. فوالا ونحطوه دو كوتي. هذه اللي قعدت راح نديروها من الفوق. واش عندنا تاني؟ عندنا هنايا
السلق ديالنا اللي طيبناه. راكم تشوفوا حشوه تري ايكونوميك اون بليس بنينه. هاوليك عندنا لي كريب ديالنا هامليك طيبين كامل. دوك نبداو عندنا فروماج بلون. دوك نبداو نخدموا هاد الفروماج غابي باش نديروه من الفوق. نرفدوا لا كريب ديالنا الوتش اللي حبيتو منا حبيتو منا. نديرو هكذا كي شغل حنخدموا البوراك. نحط برك هذا باش ندي به لو فروماج. نحط شويه نتاع السلق ديالي تعمروا كيما تحبوا. انا جو بريفير ما نعمرهمش بزاف باش ما يجوش يقهموا. نزيد عليهم دو فروماج. فوالا انا راهو يجيني ني سيبور كي نخدم. فوالا هكذا نغلق شغل حنغلق على حبات بوراك. فوالا هاهمليك نحط في لو بلا ديالي فوق لا بيشاميل اللي درتها. نزيد وحده معكم ومن بعد نعمر لو بلا وتشوفوا. هاوليك نديرو السلق ديالنا. اون بون كونتيتي وشنو ماشي بزاف. نزيدو لو فروماج. الفرomاج هذا يزيد له في البنه. نيمبورط كال فروماج عندكم تحبوا تزيدوا انكور فروماج غابي لداخل زيدوا. فوالا ونغلقوا. راكم تشوفوا شحال طريين داك الكريب ديالنا. هامليك نزيدو نحطوها في لو بلا ونكملوا حتى للتالي. دوكا انا راني شاعله لو فور تاعي. هامليك لي كريب. انا لو بلا تاعي رفد لي جوست 5. دوك ندير لو فروماج غابي تاعي من الفوق. لو فور ديالي ديجا بديت سخنتو كي بديت نرولي في لي كريب باسكو علاش حنحمرهم جوست من الفوق. كلش راهو طايب جوست يتحمروا لي من الفوق. نسيت باش نقول لكم لازم ديروا لو ريست لاصوص بيشاميل اللي خليناها ديروها فوق لي كريب ومن بعد باش نزيدوا الفرomاج. حاجه هادوما لي كريب ديالي فضلوا لي. انا كاسكو جو في فير دوك هادوما نديرهم في الفيلم اليمونتير ونحطهم في كونجيلاتور. نهار نحتاج دي كريب سالين نجبد نديكونجليهم ونعمر لهم ما حيصرى لهم والو. نتلاقاو من بعد ان شاء الله. تاعنا شوفوا بيان دوري. دوك نقسم لكم نحطهم في لو بلا وتشوفوا انكور. هامليك شوفوا باش تشوفوا لا فارس على الانتيريور. لو فرomاج واش نقول لكم الريحه راهي منا. وصلنا لا فين د لا فيديو. ان شاء الله تعجبكم وتطبقوها. الوصفه راكم شفتوا سهله تري ايكونوميك. لا فارس تقدروا تبدلوا كيما حبيتوا. ولي كريب كيما قلت لكم اللي قعدوا لي حطيتهم في ساك دو كونجيلاسيون وحطيتهم في كونجيلاتور وين اوتر فوا نجبدهم ونخدمهم ديريكتومون نفرشيهم ونحطهم. ما تنساوش تدعمونا بلايك الاشتراك في لاشين. تحتاجوا كاش حاجه تصيبوني في لي جروب غيسيت ايكونوميك رابيد لمت العائله تبسم يروح السم سور فيسبوك او بيان سور انستغرام كويزين ليلى زيان. نوري لكم واحد لانفيتي سوربريز راهي هنايا تسنى غير باش تاكل. نينا هيا نقول لكم هكا صحه فطوركم والله يفرقنا بلا ذنوب ان شاء الله.